السلام عليكم عشاق وزبناء ماي اسطنبول ديكو للأواني والديكورات التركية. ديما معكم الجديد، ديما تنوفروا لكم الجديد معنا. نبداو بسم الله على بركة الله. هاد لي بواط كلينكس شكلهم غزال كما وريتكم في لا فيديو اللي فات. كاين المرخم بالنواغ والمرخم الابيض، وكاين تاني هاد لوي فيتون. كاين لوي فيتون بالابيض، كاين شانيل، وكاين بالابيض والدوغي. شوفوا لي الديكورات كدايرين. هادي ممكن تحطوا فيها حليوات، شوكولا. كاينين هاد لي طاس، هاد لي طاس متوفرين في البيض والدوغي والنواغ والدوغي. ممكن تهزوهم بالعلاقه ديالهم، وممكن هما شفتوا هما ولي سوطاس ديالهم. كاينين هاد الكويسات، هاد لي مارك فيهم لي مارك ديور، شانيل. عندنا هاد السليفات ديال بابيون، كانوا متوفرين حتى لي طاس ديالهم، لي ماك ديالهم، لي زاسيات ما بقاوش عندنا، ولكن غادي يدخلوا عندنا في القريب العاجل ان شاء الله. كاينين هاد لي طاس متوفرين في البيض والدوغي ولا النواغ ولي سو طاس بيضين. كاينين هاد لي بوجوار ولا تحطوا ديكور في لي كوان، تيجيو رائعين. شوفوا لا فينيسيون ديالهم، الشكل ديالهم تيجي غزال، تيمشيو دو بياس. هذا بريزونطوار غاتو، هنايا كاين هاد العود. ممكن هنا تحطوا فيهم حليوات، سوارات، تليفون في الدخله. كاين هاد لو تيغر ولا سبع، لا ماتيير ديالو غزاله، ما تيشدش الغبره، تحت ديكور تيجي رائع. كاينين عندنا هاد لي 3 بونبونيير، كاينه الصغيره والموين، حيدها دابا باش تشوفوا، والكبيره تيجيو 3 بياس. هادو لا ماتيير ميتال. شوفوا لا فينيسيون ديالتهم. كاين هاد لافريكان، انا كتحمقني هاد لافريكان مع سليلتها. هاد السليله ممكن في الدخله ديال الدار نحطو فيها سويرتات والتليفون، ممكن نحطو فيها دي شوكولا تكون على شكل بونبونيير، ولا ديك ماكارون غاتو. كاين تاني هاد لي بوجوار، هادو ديال النحاس ديال ليطون. كاينين عندنا هاد لي بونبونيير، شي وحده قرب عليكم تشوفوا، غزالين، شكلهم رائع وراقي جدا.
زاج وميتال. هاد ميتال دوغي. كاينين في الصفر، في الفاغ، كان في الحمر مبقاش. ممكن ديروا فيهم تميرات، ممكن نديروا فيهم دي بونبون، حليوات، شكلاط، ممكن نديروا فيهم فاكهه، دوك المملحات الصغار، اي حاجه تجي فيهم، وممكن تحطوهم ديكور. كاينين هاد المريشات ممكن نديروا فيهم الريحات، ديروا فيهم الزهر. الكريستال كانوا تقادوا لينا عاودوا فرناهم في المتشر ديالنا في المكازا، تيجيو رائعين بزاف مع بخرات الكريستال دوغي، تيجيو فنين. كاينين هاد المنظمات ديال الخضره، هذا ديال بابي تواليت تيجي راقي في الحمام في صال دو بان في التواليت. هادو منظمات ديال الخضره، هادو الحجم الكبير تيهز 6 كيلو لتحت، 4 كيلو ولا 5، بين 4 و 5 كيلو الفوق، والكبير تيهز 3 كيلو. هادو انوكسيدابل ما تيتصداوش، تيهزو الخضره وما تتخمش فيهم الخضره، لان في هاد القليبات فيهم التهويه، من تما ملي تتهوى الخضره. كاينين في الكحل، في البيض، في البيج والكريم. كاينين هادو ديال الدقيق تيهزو 10 كيلو، تا هو كيما قلنا ما كيتصداوش، انوكسيدابل. هادو الميتال ومعاهم حديد ديالتهم باش تتهزو، هذيك الطويصه باش تتهزو، متوفرين في الكحل وفي البيج. هذا الحجم الكبير ديال 10 كيلو، وهذا الحجم الصغير ديال 5 كيلو، وكاين الحجم ديال 3 كيلو. بالنسبه لهادو كاين فيهم 2 ايطاج وكاين فيهم 3 ايطاج. هادو الحجم الكبير، وهادو الحجم الصغير ديالهم الموين. تيهزو بين 3 ونص 4 كيلو لتحت، 3 كيلو 2 ونص وكيلو الفوق. كما قلنا انوكسيدابل. كاينه حتى لا بوبيل ديالتهم اللي تتمشي معهم اسورتي، يعني فاش تحط. وكانوا ديال الخبز ما بقاوش عندنا، ولكن غادي يدخلوا عندنا هاد لا سيمين ان شاء الله. هادو سهل الاستعمال، ديال 16 لتر. كاينين هادو ديال هذا المنظم ديال مواد التنظيف. هادو بالنسبه للناس اللي تيشريو دوك لي ساشي وتيتقلبوا ليهم ديال مواد التنظيف، سورتو ديال لا ماشين. هذا هو ديال الميتال انوكسيدابل، حديد باش يبقى الواحد وتيبقى محافظ. كاين اللي تيدي لا سيري كلها كحله ولا بيج ولا حمراء، على حسب الذوق وعلى حسب لا كويزين ديال كل واحد. كاينين هادو ديال العطريه، هادو ديال الاتاي سكار. هادو د العطريه حتى هما انوكسيدابل، الغطا ديالهم العود والبلاطو تحت عود. كاينين هادو لي بات هما في اللوينات. هاد القنينبه اللي داير لهم باش تهز منظرها هادي شبيكه ديال الخبز. كاينين هادو ديال اتاي سكار واتاي والقهوه.
وكاين صغار ديالهم اللي تيبغي حجم كبير. هادو صغار شويه، هادو كبار ديال البزار، فلفله حمراء، ملحه. كاين هاد الشكل ديال 6 بياس. كيجيو بالسيبوره ديالتهم. كاينين هاد لي طاس تيمشيو 6 مع السيبوره ديالتهم. هادو ديال الكافي، هادو ديال القهوه وحليب. كاين هاد الموديل دا هو بسيبوره. تيجي بهاد الشكل. كاينين هادو ديال لي سيرفييت، بورت سيرفييت. بالنسبه لي سوطاس غنعاودو توفروا عندنا 6 لي سوطاس في الباكي. كاين هاد الموديل وكاين هاد الموديل الورده. كيجيو زوينين، لا بالنسبه لكويسات اتاي، لا بالنسبه لكويسات القهوه. تيجيو فيهم لي طاس، تيجيو صراحه راقيين جدا. كاينين هاد السليلات. كاينين هاد لي 3 طابل تيمشيو ب3. كاين فيهم شكال. كاين هاد المرخمه بالنواغ، كاينه نواغ كاملها. هاد لي بورط بوجي لي ديجا حطيت لا فيديو ديالهم. كاينه لافريكان. بالنسبه لهاد لافريكان كانوا متوفرين عندنا حتى لي طابلو ديالهم تقاداو. كاينه لافريكان، كانوا الخدات ديالها، كانوا لي بلاطو و لي فو ليفر باقي لنا فيهم شي حاجه. كيمشيو 3 بياس. كاينه الرخامه في البيض حتى تجي راقيه. وسهله في المونتاج. تجيكم مع الصالون فيه البيض، دوغي، بيج، مارون. تيجيو في السيجور. كاينين هادو الكاطو تيجيو رائعين في الحطه.
هادو راه زاج، هاد المرخمين راه زاج، وهادو ميتال. هاد القبطه ميتال والدوره ديالتهم ميتال. كاين هاد الحجم الصغير والحجم الموين ديال الكبير ديالهم. كاينين هادو الكاطو تيجيو حتى هما زوينين بزاف في الحطه، فيهم 20 سنتيم في القطر ديالهم بالخطا ديالهم. كاين هكا الصغير ديالهم وكاين الكبير ديال الكاطو ديال كيكه ولا حليوه. ها الكبير ديالهم. زواقه فيه رائعه. يتماشاو معاهم، ممكن يتماشاو معاهم هادو المملحات. شوفوا الزواقه ديالهم نفس هادو، راه فيهم جوج لي كاليتي. كاين اللي رخاص شويه في الثمن وكاليتي ناقصه شويه، وكاين اللي لو بري ديالهم الطوبل ديالو ولكن لا كاليتي ديالهم الجوده ديالهم زوينه بزاف. هادو بالنسبه للمملحات، القريشلات، الفاكهه. كاينه هاد الفراقه 3 بياس تجي غزاله. وسهله في المونتاج حتى هي. فيها هاد الوريضه في الجنب. ممكن تستعمليها على ايطاج، تتحيدي هاد لي دوز ايطاج راه تيتحيدوا، وفي ليطاج الاول تتلصقي هاد الراس هو اللي تيلصق في ليطاج الاول. ممكن تستعمليها ايطاج واحد، كما ممكن تستعمليها دوز ايطاج ونفس العمليه، تتحيدي هاد الوسطاني وديري هاد الفوقاني في بلاصتو، ولا 3 ايطاج على حساب الاحتياجات ديالك، ولا حسب بالخلاص ما تكونش عندك الحلوه كثيره ولا الشكلاط قلال تتبغي غير 2 ايطاج. كل واحد واش كيبغي. كاين ثاني هاد 3 لي بلاطو تيجيو زوينين، خرجوا لنا بزاف كادو. الناس اللي تياخذوهم كادوات تيجيو هماويين. عطات الكادو كبرتي بالواحد، وحتى الثمن ديالهم جد رائع وثمن مناسب جدا مقارنه مع الجوده ديالتهم. كاين هاد الصغير، ماشي صغير، هو راه ما صغيرش بزاف، راه فيه 25 سنتيم، والكبير والموين والكبير ديالهم. الكبير ديالهم راه تيهز برات 12 كاس. وكاينه السليله ديالتهم اللي بيكمل تيجيو رائعين. كاينين هاد القريعات ديال الزيت ولا الخال، ولا متوفرين ب3 الالوان. فيهم هاد الغوز، هاد الغوز بيبي ابيض ولا احمر. كاين هاد القليبات تيتحطوا فيهم مملحات
ثمنهم جد مناسب. اللي كيعشقوا الشاي هادو ممكن تستعمليهم، هما نورمالمون ديال الشاي ديال تركيا، ولكن بالنسبه لنا حنا ممكن نستعملهم الشاي، ممكن نستعملهم للقهوه. الزاج ديالهم كاليتي رائعه. الباكيه فيها 6 الكيسان و6 البصل. كاين في هذا الشكل تاني. كاين في هذا الكيسان نفسهم، غير لي سوطاس، هاد لي طاس، هاد لي زاسيات اللي تنديرهم حنا سوطاس، هما اللي فيهم زواقات مختلفه. كاينين هاد لي طاس اللي ديجا وريتهم ليكم، حماقوا عليهم الناس، ما بقات فيهم كونتيتي اللي كثيره، ولكن راه غزالين. النقشه اللي في لاطاس هي النقشه اللي في سوطاس العود البامبو، كاليتي غزاله بزاف. شتو كتيجيو ونفس الزواقه اللي في لاطاس هي اللي في سوطاس، بينها النواغ ديالهم حتى هما نفس الشكل ديال قهوه كحله. ولا فينيسيون مصاوبين دقه، زعما الرابور كاليتي بري فيهم كاين ما نقول. كاين هاد الكويسات ديال العصير، كاين حتى الكغاف ديالهم، كاين هاد الشكل وكاينين ليطوال. الباكي فيه 6. كاين هاد كاينين هاد الجميلات اللي كنحطو فيهم حتى هما الفاكهه المملحات، هما تيجيو صغار ولا تنحطوهم ديكور شوكولا، تيجيو رائعين. جميل قاعد. كاين هاد البورط بابي ديال الكريستال، شوفوا لا فينيسيون ديالو، الرجلين باردون الرجيلات ديال الكريستال على شكل كويرات. عندنا ايضا هاد لي بورت بوجي دوغي.
كذلك هادو الالوان ترضي جميع الاذواق، متوفرين في جميع الالوان والاشكال. شتي راه الاشكال ديالهم مختلفه، بحال هادو تدير فيهم مهلبيه، لا كلاص، الفاكهه، المملحات، بزاف د الحوايج ممكن ديرهم فيهم وشكلهم. ما نحتاجش نقول لكم الشكل ديالهم والديتاي ديالهم. هاد الكريستال اللي فيهم زدتهم منظر. فيهم هاد الداير المربع، هاد الشكل. فيهم الوان مختلفه. شوفوا الاحمر ديالهم شحال غزال. فيهم الموف، بلو سيال، الفير، لورانج، البيج، النوار. كاين هادو العصير بالروبيني، كيسو 3 لتر، 3 لتر ونص. الديتاي ديالهم واخا هكاك الكاميرا ما تعطيهمش حقهم. كاينين هاد العماير لارجونتي، هذا ما كيكحالش. فيهم هاد العقائق في الاحمر. البلاطو ديالهم كله منقوش. وهذا بورسلان. فيهم هذا باش يحميه انا شي حشره تدخل. الا تسخو تتهز هذا ديال البورسلان تيتغسل تتبقى السيبوره والغطا ديالها. ومعاهم هذه ديال السكر، بالمعلقه، هي كلها منقوشه من الداخل ماشي غير على برا. هما في المجموع 5 البياس، 5 بياسات العماير وهذه ديال السكر.
وماشي غير من القدام حتى من اللور. منقش على 2 جوايح ثقالين. شوفوا لي هاد البلاطو، هاد بلاطو تركي والبراد مغربي. والكيسان في اللبنات. ناش الكاس. بالنسبه للبراد هذا هي الحجم، هذا الحجم الكبير، كاين الحجم المتوسط والحجم الصغير. الكويسات فيهم الاحمر، مارون، الفيغ، الفيولي، الشيبي. فيهم هاد النقشه زوينه. كاينين هاد لي فاز هذا الموين كيمشي معاهم. هذا اللي بغى غادي معاهم اسورتي. هما هي 3 بياس، كاين هذا الكبير وكاين الصغير. هما راه ماشي صغيورين، راه كبار، راه تقريبا هذا راه فيه 40 سنتيم، هذا شي 25 سنتيم، باردون هذا اللي شي 37 سنتيم، هذا راه شي 50 سنتيم ولا 52 سنتيم في العلو. كاين هاد البلاطو، كاين هاد الشكل ديال لي بورط بوجي. بالنسبه لهاد لي بونبونيير ما قلتها راه عاودوا توفروا لينا، والثمن ديما باقي اون بروموسيون 15 درهم فقط. كاين هاد لي بونبونيير عندكم هذيك النحاس باش تشوفوهم. تيمشيو ب3 البياس، فيهم 3 البياسات. الزواقه ديالهم واحد النخيلات. زاج وميطال. كاينين هاد الديكورات باش تفيفيحه ولا رميمينه، ممكن نقولوا رمانه ولا تفاحه. تيمشيو 3 بياس. نوار والابيض، في الاسود والابيض. كاين هذا الشكل، هذا خليط بين البيج والمارون.
كاينين هاد لي بوجوار كيمشيو 2 بياسات. عندنا هاد لي بلاطو اللي على شكل العنكبوت، ممكن تحط فيهم دوك لي كاب كيك، لي بوب كيك، ماغنوم، تحط فيهم حليوات كذلك. تيجيو زوينين في الحطه. شوفوا ليا هاد سيت تاع هاد المعلقات شحال غزالين النقش ديالهم. كما تنقول لكم راه كاينين بزاف الحوايج اللي الكاميرا ما تتعطيش حقهم، ماشي بحال الواقع. فيهم واحد السواقه الا ممكن تبان لكم، راه غادي تلقاو لي فوتو ديال كاع هاد لي زارتيكل اللي وريتكم، غتلقاوهم في الانستغرام بالكونت ديال ماي اسطنبول ديكو. بالنسبه لهاد الدوغي ديالهم راه انوكتيدابل، راه ما كيتصداش. نتمنى تكون بانت لكم السواقه ديالهم. فيهم 24 بياسه، 24 بياس، 6 المعالق كبار، 6 صغار، 6 الماس، و6 الفرشيطات. كاين هاد البلاطو ديال شانيل، كتيجي مع الكويسات ومع هاد البريريت. مع هاد الكويسات القفيز. بالنسبه لهاد الكويسات راه تيمشيو 12 كاس في الباكي. شوفوا لا فينيسيون ديال البلاطو، الزج ديالو المرايه ما بيضاش، صابلي. بالنسبه لهاد البلاطوات ممكن يجي فيهم هكا الكيسان والبراد اتاي، ممكن يجي فيهم الكراف، الكيسان ديال الماء ولا ديال العصير. كاين ثاني هاد البلاطو البلدي، نتوما شوفوا السواقه ديالو. هاد 500 درهم بالنسبه لي طابل، لي 3 طابل. شوفوا النقشه غزاله، وحتى الثمن ديالو جد رائع. كيهز 12 كاس وجوج برارت. هانتوما راه مفرقه الكيسان، خليه ليسباس بين الكيسان، وشوفوا الاتساع شحال عاطي. كاين هاد الكاش، البوجوار،
كاين هاد الديكور ديال 3 بياس. كاينين عندنا هاد لي بورط بوجي على شكل ريشه، الثمن ديالهم زوين، حتى لا كاليتي ديالهم رائعه. تديروا الشمع هنايا تيبقاو لكم. شوفوا الزواقه كي دايره، خدمته راقيه. كاينين هاد 3 البلاطويات دي الثمن ديالهم جد رائع، 250 درهم. لي 3 بلاطو 200. كما قلت لكم هاد لي 3 بلاطو 250 درهم. ثمنهم زوين بالنسبه للكاليتي ديالهم. فيهم متوفرين في 3 الزواقات. كاين هاد المبخره، كاينه ديال العود وكاينه هكا ديال السبع. كاين هاد الميغوار تيجيو في دخلة الدار، في الصالون، ميم في لي صال دو بان. لا فينيسيون ديالهم، الزواقه ديالهم زوينه. تيجيو راقيين بزاف، متوفرين في الدوغي، في هاد الذهبي وفي الفضي وفي الاسود. كنتمنى نكون وريتكم وعطيتكم فكره على بعض منتوجات ديالنا بالنسبه للديكورات والاواني اللي متوفرين عندنا في المحل. مرحبا بكم عندنا، ونلقاكم على خير والى فيديو اخر ان شاء الله.